إشتاق لديه <سؤال> زمان سعيد نفس حاسيته اسماعيل بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم <سؤال> حكيم القضايا نحن في قبض حكمه هو الحكم العدل له الأرض والسماء عليم الخفايا والغيوب في ملكه هو القادر القيوم له العرش والثراء لطيف المزايا والنقوش في صنعه هو الفاطر الودود له الحسن والبهاء جليل المرايا والشؤون في خلقه هو الملك القدوس له العز والكبرياء بديع البرايا نحن من ناقش صنعه هو الدائم الباقي له الملك والبقاء كريم العطاء نحن من ركب ضيفه هو الرزاق الكافي له الحمد والثناء جميل الهدايا نحن من نسج علمه هو الخالق الوافي له الجود والعطاء سميع الشكايا بالدعاء لخلقه هو الراحم الشافي له الشكر والثناء غفور الخطايا والذنوب لعبده هو الغفار الرحيم له العفو والرضا والحمد لله رب العالمين